السلام عليكم. في اطار مواكبتنا للمعرض الدولي للبناء، كنستضيفوا احد الشركات يعني اللي تاخذ الانتباه ديالنا، واللي كتقدم مجموعه من المنتوجات يعني جديده في المغرب. معنا الان السي المدير العام ديال لا سوسيتي ماروك كونتونير، اللي عنده واحد الاختراع اللي دخل جديد للمغرب، واللي غادي يقربنا من هذا الاختراع هذا. كيفاش كانت الفكره ديال تاسيس هذه الشركه؟ Come è venuta l'idea di fare questa compagnia di Marco? Io sono sposato dal 2007 con una ragazza di Casablanca e venendo in Marocco spesso ho visto che il Marocco cresceva di continuo, e in Italia, con i problemi che ci sono in Italia, nel 2012 con gli altri soci abbiamo deciso di aprire una filiale, una società poi qui in Marocco. قال لك هو متزوج مغربي في 2007. ملي كان كيجي للمغرب كل مره بان له ان المغرب كيتطور بزاف، يعني بانت له لوبورتونيتي باش يدير شي حاجه هنايا. ومن 2012 حل هاد ما خدا القرار مع السوسيتي ديالو باش يدير هاد لا سوسيتي هنايا. لماذا اخترت مدينة المحمدية بالخصوص عين حرورة؟ Perché ha scelto Ain Harura e Mohammedia? Perché non avevamo spazio a Casablanca, a parte i costi, ma poi avevamo bisogno di un grosso deposito, perché la Marocco è nata come compagnia di noleggio internazionale di container ed è la sola in tutta l'Africa. E poi c'era المدير التقني. أول مرحلة لبناء هذا المشروع هي الشوا ديال لي فونداسيون على حساب لا سيرفاس فين غادي يكون نزرعو فيها البروجي ديالنا. دونك اون بو شوازير يا إما دي فونداسيون بروفوند إذا كانت لو تيران ما فيهش لو سول كي سوليد، أولا يمكننا نصوبو دي فونداسيون كي نو سون با بروفوند سولمون دي سوميت. دونك فاش كندوزو هاد المرحلة الأولى كندوزو المرحلة ديال لو ديمونسيونمون ديال لو بروجي على حساب لو كليون شنو بغا. اون فوا كنديمونسيونو لو بروجي ديالنا كندوزو ليطاب ديال لا رياليزاسيون ديالو. في هاد المرحلة هادي درنا دي زاسومبلاج باش يسهلوا عملية المونتاج ديال لا ستركتور، حيت الهدف ديالنا هو لو ديبي ديال لا كونستركسيون ديال البناية ديالنا خصو يكون صغير بزاف. السلام عليكم، محمد سعيد الحلو، المدير العام لشركة ماروكو انترناسيونال. يشرفني أن أكون على رأس الإدارة ديال هذه الشركة الشابة مكونة من 25 فرد مغربي. كيف شفتوا خرجنا اليوم لوجود واحد المشروع جديد ابتكار مغربي 100%، يتماشى مع السياسة المالوية ديال جلالة الملك محمد السادس، المخطط الأخضر. المشروع اللي كيف قلت ايكولوجي 100%، ممكن نستعملوه لمجموعة من الوظائف ومجموعة من الاستعمالات، كسوا في المجال الصناعي ولا المجال السكني كيف تحدثنا قبل. بالنسبة للمنتوج ديالكم فيما يخص السكن، أنه واش ممكن أنكم يعني من خلال السكن الاقتصادي واش توازن السكون فيما يخص المنتوج ديالكم؟ والسؤال الثاني هو فيما يخص التعليم، يعني الوزارة ديال التعليم. دونك السؤال الأول جاوبنا على السؤال هذا، جاوبنا على السؤال. السؤال الأول بالنسبة للمجال السكني يمكن في واحد المدة محددة، ولكن ما يمكنش نقارنوا هذا المشروع اللي درنا مع المشروع السكني. المشروع السكني المدة الزمنية لا ديوغي في ديالو أكبر من لا ديوغي في ديال المشروع ديالنا. حنا تنعطيو 20 سنة ديال الكارونتي. باغ كونطخ بالنسبة للسكن العادي تيتجاوز بمدة كثيرة المدة اللي حنا تنعطيوها للزبناء ديالنا. بالنسبة للسؤال الثاني ديالكم اللي يخص ديال المدارس، نعم هذا المشروع درناه خصيصا سوا بلا كونستركسيون بري فابريكي سوا بلا كونستركسيون ا باز دو كونتينر ماريتيم، يعني تناخذوا دوك الحاويات اللي تنتهي مدة الصلاحية ديالها تستعملوها كمدارس، المجال القروي والمجال الحضري، اللي تتجاوب على المسؤولة التجارية في شركة ماروك كونتونير انترناسيونال في عين حرورة. ثم الآن ديروا واحد الستوند ديال السيزيام ايطاج فيما يخص المنتوج. شنو رأيك؟
اول حاجه كنرحب بكم عندنا هنايا، وكنرحب بكل الجمهور اللي كيشوفنا. وبالنسبه للمشروع ديالنا هو الاول من نوعه في العالم ككل، وهذا شرف لينا وشرف ليا كمغربيه، لان ساهمنا في هذا المشروع اللي هو غيكون ان شاء الله نقطه بدايه وتحول جديد في المجال التجاري في المغرب ككل وفي العالم بشكل عام. دونك اللي غنقدر نقول لكم على الشركه ديال ماروك كونتونور انترناسيونال بصفه ديالي كمسؤوله تجاريه، هي شركه متعدده الاختصاصات اللي عندها اكثر من 6 ديال الاتجاهات التجاريه. من بين هذه الاتجاهات هو لي كونتونور اللي هما معروفين في مجال النقل البحري اللوجيستيك، وهاد لي كونتونور اللي يقدروا اليوم يستعملوا كو سوا في المجال بريفي او في المجال بروفيسيونيل، لان يقدر يستعملوا في النقل البحري كيف تقدر تستعمل كأداة الستوكاج باش كنخزنوا فيها الماتيريال ديالنا. من بعد كانت هذه اول اختصاص ديال ماروك كونتونور انترناسيونال، لان لا فيليال ديال ماروك كونتونور انترناسيونال تابعه للاداره الام اللي كاينه في ايطاليا، والاداره الام هي الشركه اللي مختصه في لي كونتونور. دونك من بعد طورنا المنتوجات ديالنا واتجهنا لاتجاهات اخرى متعدده اللي هي كتبقى متصله ومرتبطه ببعضها. فتحولنا لي كونتونور اميناجي، قدرنا نحولوا ان كونتونور من اداه ولا